السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹی ایس ورلڈ کے تمام تر ناظرین کا ہم تہہ دل سے خیر مقدم کرتے ہیں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں پھر حاضر ہوں آپ کی خدمت میں ایک بہت ہی پیاری، شکتیشالی، بہت ہی نایاب سورہ مبارکہ لے کر کے۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کو سورہ رحمان کے بارے میں بتانے والے ہیں۔ اس کی بے شمار فضائل ہیں، اتنے فضائل ہیں، اگر میں اس کی فضیلت بیان کرنے پر آ جاؤں تو رات ختم ہو سکتی ہے، پورا دن ختم ہو سکتا ہے، لیکن اس کی فضیلت مکمل طریقے سے میں بیان نہیں کر سکتا۔ تو دوستو، چند فضیلتوں میں آج کچھ فضیلتیں ہم آپ کے سامنے رکھنے والے ہیں۔ آپ لوگ مکمل توجہ کے ساتھ اس کو ضرور سنیے گا، اگنور مت کیجیے گا، کیونکہ اگر کوئی بھی قیمتی بات ہو سکتا ہے آپ کے ذہن سے مس ہوگی، آپ بعد میں افسوس کریں گے۔ تو میں یہ سمجھوں گا کہ آپ سورہ رحمان کی فضیلت کو سمجھیں، پھر اس کے بعد آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ اس کی تلاوت بھی سن لیں، آپ کی قسمت کا ستارہ ضرور چمکے گا۔ دوستو، سورہ رحمان کے بارے میں تاریخ میں آتا ہے کہ ہر چیز کی ایک زینت ہوتی ہے، خوبصورتی ہوتی ہے۔ اللہ پاک نے اسی طریقے سے قرآن پاک کی زینت جو ہے نا، سورہ رحمان ہے۔ سبحان اللہ، یہ اللہ پاک کے نام پاک سے منسوب اللہ کا کلام، مقدس کلام میں سورہ مبارکہ جس کا نام سورہ رحمان ہے، کوئی بھی انسان، چاہے مرد ہو، چاہے عورت ہو، چاہے بچہ، چاہے بوڑھا، چاہے جوان، اس سورہ مبارکہ کو صرف اپنی زندگی میں سننے کا ماحول بنا لے۔ جو لوگ پڑھنا جانتے ہیں پڑھ لیا کریں، اور جو لوگ پڑھنا نہیں جانتے وہ صرف اس سورہ مبارکہ کو سن لیا کریں۔ انشاءاللہ اس سورہ مبارکہ کی سننے کی برکت یہ ہے کہ آپ کے گھر میں کیسی بھی تنگ دستی ہو، رزق کی تنگی ہو، مال و دولت کی تنگی ہو، آپ سورہ رحمان کو اپنے گھر میں اتنی تیز آواز کے ساتھ شروع کر دیا کریں تاکہ مکان کے چاروں کونوں پر آواز پہنچ جائے۔ انشاءاللہ جیسے جیسے آپ کا یہ عمل کرنا ہوگا، آپ کے گھر میں خیر و برکت کی ایسی بارش ہوگی، آپ سوچ بھی نہیں سکتے، گمان بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ پاک سورہ رحمان کی برکت سے اتنی خیر و برکت عطا فرمائے گا، غیب سے آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ آپ کے گھر میں ایسی خیر و برکت کا نظارہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا، آپ حیرت کریں گے۔ تو دوستو، مجھے امید ہے جیسا کہ بزرگان دین نے بتایا ہے، محدثین اکرام نے یہ فرمایا ہے کہ کوئی بھی انسان اپنے گھر میں سورہ رحمان کو صبح صبح شروع کر دیا کرے، یا جس جگہ بزنس کرتا ہو، دکان ہو، شاپ ہو، فیکٹری ہو، آپ بزنس کو شروع کریں اسی چینل کے ذریعے۔ انشاءاللہ اس سورہ مبارکہ کو سن لیں۔ قرآن پاک کی کوئی بھی سورہ مبارکہ، آپ چاہے سورہ بقرہ ہو، چاہے سورہ رحمان ہو، چاہے سورہ یاسین ہو، چاہے سورہ یوسف ہو، چاہے سورہ اخلاص ہو، آپ ہمارے چینل کے ذریعے سن سکتے ہیں۔ جب آپ اپنے بزنس کو شروع کریں تو آپ سورہ رحمان کو ضرور سن لیا کریں، اپنا کاروبار بھی کرتے رہیں۔ انشاءاللہ جیسے جیسے آپ سنیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائے گا، خیر و برکت عطا فرمائے گا، آپ کے دل کو خوشحالی عطا فرمائے گا۔ کسی بھی طرح کی اگر رکاوٹ ہوگی، بندش ہوگی، کیسی بھی آپ کے کاروبار میں پریشانیاں آتی جاتی رہتی ہیں، انشاءاللہ اس سورہ مبارکہ کی برکت سے آنے والی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، رکا ہوا کام بڑی تیزی سے چلنا شروع ہو جائے گا، آپ کے کیے ہوئے کاروبار پر، مکان پر، یا آپ کے اوپر تمام طرح کی بندشوں کا، تمام طرح کے جادو ٹونے کا توڑ ہو جائے گا۔ تو دوستو، فضیلت ہم نے سن لی، ساتھ ہی ساتھ آج کی اس ویڈیو میں ہم سورہ رحمان کی تلاوت بھی آپ کو سنانے جا رہے ہیں۔ تو بس دوستو، ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے دل سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں، اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر تمام مسلمانوں میں ضرور پھیلائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون
يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فروش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة والنخل والرمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا
أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فروش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة والنخل والرمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج
من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان
فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فروش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان ندختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة والنخل والرمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فروش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة والنخل والرمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم.